بسم الله الرحمن الرحيم. من هنا من شمال قطاع غزة، اليوم الثلاثاء الموافق 8 إبريل من عام 2025. سنبدأ على بركة الله تعالى بتوزيع الخيام على الأسر المنكوبة والأسر التي ليس لها المأوى، بحيث تكون هذه الخيام مأوى لهم، وهذا كله بتبرع كريم ومبارك من مؤسسة الإمام أحمد رضا فاونديشن وحضرة سيد بابر علي قادري رضوي. نشكرهم على هذا التبرع السخي الذي لم ينقطع على مدار عام ونصف. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.